سلام البنات، ولادي وبناتي. هنا راني درت الشلاضه. يا يما شحال نشتي الشلاضه بالطوماطيش والبصل، مفيدة البنات. تهلاو كلوا الشلاضه. التشخشوخه، درت التشخشوخه بالجنحين على قيس الحال يا البنات. وهنا البنات حطيت الحمص وبيضة، حبة بيض تاع الدجاج تاعي. شحال يحبوني يا يما، شحال cute. شريت روبا البنات، جاتني تهبل، كي نقيسها نعتها لكم البنات. وهنا راح نغسل الماعن يا البنات. شحال نحب نقي، تعرفوني نحب نقى ولادي وبناتي. نلقاكم كي نجي نتعشى. هنا راح نحط الزيت في التشخشوخه تاعي باش نفورها. بناتي وولادي شحال cute. بناتي وولادي، انا استعملت شخشوخه خرفيه. خرفيه، نشوفوا تشخشوخه خرفيه كيف راح تجي خرفيه. وهنا نعمر الماء اللي نمرق به البنات. وهنا راح نمرق بسم الله يا البنات، ما نكترش الماء. تعرفوا الدجاج ما فيهش الروح، خاصة اذا كانوا جنحين. بناتي وولادي، يما الريح الحالة. بناتي وولادي تخلي علينا الشتا بالخير والبركة. وهنا راح نتعشى بولادي وبناتي. شحال بنينة، j'adore هذه الشلاضة، شحال نحبها البنات. القطة تاعي شحال cute البنات. هنا غسلت الماعن تاعي وراح نرقد. خليكم بناتي وولادي، تصبحوا على خير، تنساوش ال j'aime.